يلا حبايب، والله متوتر full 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 متوتر يا شباب. طبعا فتحت شوي على الكريستالات، تقريبا 25 فتحة هون على الكريستالات، بس اخذت المضمونة يعني بس، وطلعت لي حجرة. ويلا نكمل شباب. هون الصناديق والله هدول مخوفيني، بس يلا ان شاء الله يعني الوضع يكون كويس يا رب العالمين. بسم الله. تكتك له شوي وافتح الآن. ممتاز، ألف حمد وشكر لك يا رب. بسم الله. تكتك له هيك شوي وافتح الآن. لا يا شباب، حسبي الله. كافو هيك تقليش، كافو شباب. لحد الآن ممتاز الوضع. بسم الله شباب ونطق. نحن ما بدنا سيارات ولا بس ناخذ العمل نوصل 2400. ما بدي خاطر بالمجاني، خلاص هات هي. حط وحده بلا خاطر هيك وشوف. ما راح خاطر ابدا ولا راح اعمل شيء، عمر احسن ما اخذ لي ساعة عم مجاني. مشانكم هي شاطر يعمل تسريب فرجيكم حظي. شفتوا؟ لا حبيبي يا شباب، اوه حبيبي بعرف حظي. ها كله زائد واحد هيك الوضع مسخرة. يا زلمة هاتوا زائد اثنين زائد ثلاثة قصص حركات درو يا شباب. بس زائد يا زلمة اثنين، حسبي الله فيكم. اطلع من ال package اعمل لي حركة هيك زعبلات وزعبلات. هات ضربة من هون، ضربة skip. لا يا شباب حرام والله. شفت واحد عمل ضربة skip قام جاب لفوق، جاب لي جروزة. حرام bro. كله هيك، كل واحد بس وحدة زائد اثنين مشان الله. يا حاج زائد واحد يا حاج. كفو يسعد دينكم. ها يسعد ممتازات. بقي كمان زائد اثنين يا حاج مشان الله. حاج زائد واحد. زائد اثنين. هات شو ضرك؟ اي والله عم تصرخ يا زلمة. ايه كلفتوا يعني. اوه يلا يلا تون حسب لكم مقطع هذا اللي طلع يا زلمة. انا بدي اعمل مقطع. هات لي عني هيك حبيبي السيارة على الاخر. شيل ما والله ما بدي اعمل مجاني ابدا. انا اصلا بدي اسمع ما بدي اكمل لقدام. كفو يسعد دينكم. ها يلا ما بقى شيء. حميد بس ليه ما زبطت ال glitch، ولكن يعني يلا اخذ ضربه زائد اثنين. لا تخسروها مشان الله، بدي اعمل هيك مجاني. لا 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 ايدي يا زلمة. هات ال 100 عمله اللي عانينا نوصل. يلا راح لي package جروزة مع الوضع الفردي كأني خالص. الضربات شوي فردية 30. يلا ولا شي. تشلبتو تشلبتو يابا. يلا حط لي هيك على الجروزة فرجيني. شوفوا يا شباب والله الجروزة خالصة يا شباب. تعال نشوف ال package شباب. package حلو طلعوا. انا بدي هذا الصراحة، ما بدي هداك الاصفر. كل اليوتيوبر ما بعرف شو حابينه للاخر، والله انا ما حبيته الصراحة، حبيت هذا اكثر. يلا بركي ان شاء الله بيطلع. بسم الله بسم الله. حرام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب الجروزة يا رب. يا الله تشلبوا. اوه تشلبتوا على هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. كفو كفو كويس. بس هيك اعطونا شي، حركونا اللبن يا زلمة. بسم الله يا رب الجروزة. اوه حرام حرام حرام. اخر ضربة. حسبي الله فيهم. اضرب لي ضربة يا رب يا رب الجروزة، ما بدي شي غيره. يا رب الجروزة. طلع شلبوا على هاي ولا شي غيره. شيل كفو يسعد دينكم حرام. يلا اخر ضربة. ما الوضع خايس بالمرة. يعني هي طلعتنا بدلة المسك. نشوفه. هات السيارة، والله السيارة حلوة شباب، السيارة تجنن اقسم بالله تجنن. شوفوها تعال بالله عليكم، شوفوا الدمار اقسم بالله. يلا نروح بك الجوكر، نضرب ضربة 60 مع ضربة تانية بسكيب وبس. الحين ضربين من 10 بس. كبس لي شوي هيك على الصندوق، يا رب يطلع الصندوق يا شباب يا رب. بسم الله يا رب العالمين، يا رب يسر لي يا رب هالضربة. بسم الله. ولا شي زيادة. شو بدي اعمل فيها؟ اذا ال SCAR وال M4 ما عندي اياهم. اي ال M4 ما عندي اياها شباب. في شفت شخص والله ما كبس شي، بس فات هيك على الصندوق وعمل فتح. يسعد دينكم اقسم بالله انه glitch، والله ما كبس، والله العظيم يا شباب اقسم بالله ما كبس، انا شفته على اليوتيوب. يسعد الله يا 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 شباب اقسم بالله كثير مبسوط. يا عداد ال M4 ناخذها على السريع. يلا M4 16 كفو يسعد دينكم يا شباب. تجهيز شباب، جايين على البدلة الذهبية شباب، بدنا نختمه. ماكو مزح، ماكو مزح. ودج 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 شيل ودج شيل، وقطعة material ودج واخبط والزق قطعة material وارجع واضرب وافقع واضرب. الحظ خايس، الحظ ما بدي الخرا الخرا شباب، الحظ خايس بالمرة. يعني حتى أجزاء ما عم يطلع عشان مسخرة. ليه ما عم يطلع لكن؟ هات لكن السريع. يلا يلا بلا skip، شيل ال skip. حظ خايس. طلع طلع كمان. فت لي على الصندوق المميز، اضرب لي هالضربة هاي، اعمل لي هاي skip وارجع. يعني انا خاطرت كثير يا شباب، فقعت فقع. بسم الله يا رب يا رب. لكن حرام. طيب وحدة skip بلا skip، طيب وحدة بلا skip. طيب يا شباب يعني تشلبتوا الوضع. طيب وحدة ب skip، ما شلبوا، ما بيطلعوا لي فيه، انسى. هن اعطوني ال M4 زلوني فيها. اعطوني البدلة يا زلمة، مشان الله اعطوني البدلة. شنطة القصص ولا شيء. تشلبتوا شباب. طلع ولا شيء دخيل الله. يلا كملوا على 250، ايش رايكم؟ كملوا على 250 يا رب. بسم الله. حجرة كفو يسجلكم. يلا اخر ضربة، يا اعطوني الشيشة يا بلا ولا شيء. سلكتوا. يلا انسى. هات الحجرتين. 6 7 8 9 10. والله كان بدي الشنطة بس يلا بلاش. هات البدلة. كفو يسعد دينكم. ناخذ مع ال AKM. خليها المطيان. هات اللوبي الحلو، والله حلو اللوبي مرة. تركوا القطعة. ما نعرف اذا اجيب الفاماس، والله افكر بالفاماس صراحة، ما ادري. لنشوف بركي يطلع لنا شي حجرة بنكمل ان شاء الله. هدول الصراحة بيتركهم ل package ل package بدلة ال X للفرعون ان شاء الله. في مقطع انتظرونا فيه مقطع الفرعون، والله ليكون نار. وهي البدلة شلون وضع نار. ناخذ خصم رائع، بخصم رائع ما صرفنا كتير، ف رح ناخذ شو اعطونا. هون تقريبا وصلنا نهاية المقطع شباب. اللي بيقول ما معي حق season وبدي يشحن season والمسخرة، يا شباب قسما بالله easy شحن ال season عندي easy. لو زدت ID ك بالتعليقات وتربح ان شاء الله. انت ايش ما تزت ID ك بالتعليقات؟ انا هذا اللي يقهرني، يعني افوت على التعليقات ما الاقي ولا ID ربحه. يا والله يا شباب الوضع خايس. زدت ID ك بالتعليقات، وصلونا 1000 مشترك، على 1000 مشترك عن تربيح 10 royal pass، 10 royal pass. يعني بالتعليقات اذا كان في 20 30 تعليق ان شاء الله تكون من الرابحين انت. فزدت لي ID ك بالتعليقات. هلا لحد الان في اسمين بالتعليقات انا حافظ لهم ID ياتهم، راح يربحوا هن فوريا. فور وصولي 1000 مشترك من فورا رابحين. ويلا السلام عليكم ورحمة الله.